محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على محمد وآله الطاهرين، واللعن الدائم على أعدائهم من الآن إلى قيام يوم الدين. السلام على الشهداء الأبرار، السلام على الأسار الأحرار. اللهم ارحم شهداءنا وفك أسرانا وداوي جرحانا وانصرنا على من ظلمنا، إنك قوي صادق الوعد. هانوا وشأنك يا ابن الدين لم يهني، غضبا للعمامة التي سقطت بالأمس على من أسقطها لعائن الله والملائكة والناس أجمعين. هانوا وشأنك يا ابن الأرض لم يهني، وشوهوا بأياديهم ثرى وطني، شلت يد خلفها عرش يحركها لتلطم الدين في سر وفي علن. هم الوحل لا يرقى لشامخكم، وأنت عصي العزم لم تلني. أيامهم عدد ما مر ليل أسا إلا تناقص عمر العرش في الزمن. بشراك ما سقطت أرضا عمامتكم، بل قد تقرب حتما مسقط الوثن. لسوف تبقى عزيزا ليس يرغمه يا أيها الطود زلزال من المحن. الأرض لو هزها من حولكم أجل كفن تغائلة الآجال بالكفن، وعدت مؤتزرا نصرا ومتشحا خلدا ومعتمرا تاجا من المنن. قد كنت أنت هنا نخلا يظللنا أيام كنت، وهذا الليل لم يكن. يا شيخ جد حفص، إن النصر موعدنا، فنصر من ظلموا من أصدق السنن. وإلى سماحة الأمين العام لجمعية الوفاق فوق الحما، يا طائر الحرية صفصف جناح الثورة السلمية. فوق الحما يا طائر الحرية صفصف جناح الثورة السلمية. ما قيدوك وإنما بك قيدوا، حر وفي يدك القيود سبية. صفصف ورفرف بالإباء أعلامنا، فلقد تجمهرت الحشود أبية. قد كان ينقصنا رنا عود اللظى، وأتيت من رحم الجراح شضية. واسودت الدنيا بعين عروشهم إثر اندلاع الهبة الشعبية، وتوهموك على العمى فردا، ولا لم تكن فردا فأنت قضية. خلقوا لهم تهما كزيف أصولهم، وبقدر ما رضعوا من القبلية. من ذا يصدق في زمان كاذب بين الشعوب رواية رسمية؟ ليس الزمان زمانكم، فتراجعوا بعقولكم عن هذه الرجعية.
لا تطلبوا شعبا بذل وجوده، إن الشعوب على الخنوع عصية. ما عادت البحرين تقبل ذلة، لا والذي قد كرم البشرية. هذه الألوف وقد تجدد عزمها، هي للدماء الزاكيات وفية. سيان لو ضحت لها أو قيدت، إن الكرامة تستحق ضحية. وهنا من البحرين من أحرارها لك يا أمين الشعب ألف تحية. ألأنني حر ولست أحابي، ملأوا بألوان الجراح ركابي. ألأن إحكام العدالة مطلبي، قد شرع القانون باب عقابي. ألأنني أهوى بلادي وحدها، وأعيذها من غادر كذاب. نسبوا إلي جرائما أنا ضدها، وتفننوا بعقوبتي وعذابي. ألأنني مثل الحسين أتيت للإصلاح، أطرق آخر الأبواب. عادوا إلي بكربلاء جديدة، ورموا بأحقاد الرصاص شبابي. أنا هامة أعلى الحسين جبينها، والرأس لا ينقاد للأذناب. إن كنت بالإصلاح منشتما، فيا أهلا بكل شتيمة وسبابي. أو كان حب الأرض كل جريرتي، كيف السبيل من الهوى لمتابي. أجريمة طلب المساواة التي باتت تعذبني بطول غيابي، أم جنحة فرض العدالة يا ترى، وغيابها تأسيس كل خرابي. أولم نقل منذ البداية أنصفوا، أيحارب الإنصاف في الطلاب. حب التسلط والزعامة داؤكم، وطباعكم بدوية الأعراب. أنا هاهنا البحرين عشت بظلمكم، الموت مائي والسحا والدماء سحابي. وقضيتي أني عزيز النفس، لا يجري لتقبيل الأنوف لعابي. وقضيتي حقي ولست لأخذه بالذل، أفقد عزتي وصوابي. لا لست محتاجا لشغل وظيفة أن يعبر السمسار فوق رقابي. لا لست محتاجا لأحصل منزلا في موطن استجداء أي تبابي. لا لست في استحصال حقي مرغما في موطني، أني أذل لحضرة البوابي. ليس الطموح مجالسا وطنية شكلية التمثيل والنواب. هي لا تهش ذبابة عن وجهها، والسارقون هنا بغير حساب. العدل مطلب أمتي، فلتفصحوا إن كنت أجري خلف وهم سرابي. قولوا الحقيقة أنكم لم تؤمنوا بالعدل في يوم من الأحقاب. قولوا الحقيقة أنني بتمسكي بالعدل بكرامتي خصم لشرع الغاب. قولوا الحقيقة أن من سلميتي وجع بكم أقسى من النشاب. وعدالتي فيما أريد تزيدكم حرجا، وتكشف زيف كل حجاب. لا يعرف العدل القبائل، إنما بالعدل تذهب هالة الأنساب. الكل في قفص العدالة واحد، سيان بين الأهل والأغراب. هذا هو الإسلام،
هل دين لكم إلا شريعة سيد الأرباب؟ سأظل أهتف بالعدالة كلما جنحوا لإقصائي وبخس ثوابي، وأظل أروي نخلتي بكرامتي وأصون من عرق الجدود ترابي. فبراير الشهداء أصدق شاهد مما حوى من باقة الأحباب. وإليك في عبد الرضا وصموده السلمي ما يغني عن الإطناب. يا فاتح الميدان يا لجلاله لقبا يقزم صاحب الألقاب. قد أنجبتك المالكية ضيغما والأرض ما عقمت عن الإنجاب. ما زال في رحم القضية مثله شعب وجيل ضج في الأصلاب، متحدرون إلى الكرامة مثلما ينصب طوفان من الميزاب. هو هكذا شعب الإباء، وسلطة تفني الكرام جديرة بذهاب. ولسان حال الشعب كل الشعب في ذكراك أوردتي فداء ترابي. هيا خذيني يا سيوف ضحية إن لم يكن شبع الردى إلا بي. إن كان إرهابا محبة موطني فلتشهدوا لي أنني إرهابي. إن كان من أصحابكم قتل الملا فالحب والإيمان من أصحابي. إن كان ملء كتابكم حقد أنا حبي لهذه الأرض ملء كتابي. متمسكون بأرضنا وحقوقنا، فحقوقنا حسب من الأحساب. ومصممون على الكرامة، غيرها لا نبتغي من منحة وجواب. ومواصلون على طريق نضالنا للحق رغم تعقد الأسباب. آمنت بالشعب المغير وضعه، وكفرت بالسلاب والنهاب. والله قد وعد الأنام ووعده حق، وذلك فصل كل خطاب. من ينصر الرحمن فهو نصيره في أمر كل تصارع وغلاب. وما النصر إلا من عند الله، وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.